حل مشكله الانتاجيه في البيزنس. كتير مننا بيعاني من مشكله ان الانتاجيه مش كافيه، وما بنبقاش فاهمين في السيستم اللي احنا بنقدمه ايه السبب ورا ان الانتاجيه اللي احنا بنقدمها مش بقدر الانبوت اللي احنا دخلناه للسيستم، او مش بقدر الافورت اللي مبذول، وبالتالي الانتاجيه مش احسن حاجه. ودي كانت مشكلة مواجهة الحكومة دايما في العيش، ان دايما كانت بتنزل الدقيق للافران علشان يعملوا رغيف مدعم، لكن الدقيق ده كان بيروح في الاخر للمخابز الافرنجي عشان تعمل العيش الفينو، وبالتالي كمية العيش المدعم ما كانتش بتبقى كفاية. هنا بس الحكومة قررت ان هي تفصل الانتاج عن التوزيع، وبالتالي عشان تلاقي حل لمشكلة الانتاجية محتاج ان انت تفصل كل قسم عن بعضه وتشوف نتائج كل قسم لوحده، ما تربطش الاقسام ببعض وفي الاخر ما تبقاش عارف المشكلة الرئيسية سببها ايه. يعني ببساطة جدا لو انت عايز تشوف مشكلة شركتك ايه، افصل الجزء بتاع المنتج لوحده، والجزء بتاع الماركتينج لوحده، والجزء بتاع المودريشن لوحده، والجزء بتاع السيلز لوحده، وبالتالي هتقدر تقيس وتعرف كل ديبارتمنت بيقدم ايه وايه النتائج اللي قدر ان هو يطلعها، فتعرف المشكلة بتحصل فين وتقدر تعالجها او تحلها. حتى لو في ديبارتمنت بيعمل تاسك كبيرة محتاج ان انت تفصلها وتقسمها علشان تلاقي الانتاجية بتاعتها عليت وزيادة. فلو عايز تطلع بانتاجية اعلى محتاج تفهم 3 مبادئ. اول مبدأ يعني ايه خطوات صغيرة متكررة مستمرة. تاني مبدأ افصل التاسك الكبيرة وقسمها لتاسك صغيرة. تالت مبدأ محتاج ان انت تستوعبه وتفهمه كويس قوي، يعني ايه اسطمبة، والاسطمبة دي تكون متقسمة بير تاسك، وبالتالي هتلاقيها بتتطور بشكل مستمر وبشكل سهل وبسيط. الانتاجية في البيزنس مرتبطة بمدى وعيك لمفاهيم البيزنس، وازاي ان انت تطبقها على كل ديبارتمنت وكل قسم.